السلام عليكم. المهم على سويت الدروس اللي خدامين عليهم ديال ديفلوبمون امبريونير، اليوم غادي نهضروا على لوفوجينيز ولا فوليكولوجينيز. هادو سو سون دي دو نوسيون كي ديفيرونت، يعني ماشي بحال. لوفوجينيز هي لا فورماسيون دي زوفوسيت بحال سبرماتوجينيز، اما بالنسبه لا فوليكولوجينيز راه هي لا فورماسيون دي فوليكول. ولا جمعنا هاد لي دو نوسيون غادي نهضروا على، يعني شي واحد اللي قال لك لا فوليكولوجينيز اي لوفوجينيز دونك راه لا فورماسيون دي غاميت فيميل. باش نفهموا مزيان هاد لي دو نوسيون يلا معايا نشوفوهم وحده بوحده ونحاولوا نفهموا. دابا البنت قبل ما تزاد كيوقعوا عندها دي مولتيبليكاسيون ميتوديك اللي كيتوشيو لينا دوك لي زوفوكوني باش يعتبرنا دي زوفوسيت 1. دونك هي اصلا قبل ما تزاد خصها تكون جايبه مع واحد ستوك ديال لوفوسيت 1 اللي دابا هاد لوفوسيت 1 راه ماشي محطوطه غير هكاك بحال السبرماتوسيت 1. هاد لوفوسيت 1 كيكون داير عليها واحد الغشا، هاد الغشا هذا هو اللي كيتسمى لا فوليكول. دونك دابا من هنايا كتبدا عندنا لا فوليكولوجينيز اسيدي في لا بوبرتي، يعني ملي سن البلوغ عند لا في هنا كتكون عندنا واحد لا فوليكول بريمورديال، يعني كتكون عندها ديجا فوليكول بريمورديال. هاد لا فوليكول بريمورديال كاين الوسط ديالها لوفوسيت 1. قبل ما دير البنت اول سيكل ليها دونك خدوز من لا فوليكول بريمورديال تمشي ديريكتومون لا فوليكول ميور، يعني خص يوقع عندنا دي موديفيكاسيون مورفولوجيك هاد لا فوليكول باش تكون عندنا اول سيكل عند لا في. بالنسبه لا فوليكول بريمورديال كتحول اون فوليكول بريمير، ابري كتحول لا فوليكول سكوندير، من بعد كتحول لا فوليكول ميور. هاد لا فوليكول ميور او لا ماتور او لا كتسمى دو دوغراف هي اللي كتسويفي مع لا في لا سيكل ديالها، كتمشي معها حتى لا مواتي ديال السيكل، يعني حتى ل 14 جور. تما كتحيد، يعني كتحول الكورب جون اكسيتيرا دي موديفيكاسيون هرمونال، وهداكشي ما غنهضروش عليه دابا، غادي يجينا في لا فيكونداسيون. المهم في داك لا مواتي ديال السيكل، في داك لو جور 14 تما كتوقع عندنا واحد الفينومين لي تري امبورطون اللي هي لوفولاسيون. سا فو دير كوا لوفولاسيون؟ يعني كتكون عندنا لا سيباراسيون ديال ديك لا فوليكول، كتحيد وكتخرج لينا لوفوسيت 2 تخرج لنا الارض الواقع. دونك كتكون عندنا واحد لوفوسيت 2 اللي ليبر كتحط في لو ترون او عنق الرحم، تما كتبقى كتسنى حتى وكان يجي شي سبرماتوزويد. الا جا شي سبرماتوزويد راه كتكون عندنا لا فيكونداسيون، وإلا ما جاش راه داكشي كاملو كيخرج سفاهم دي ريغل وكتعاود عندنا لا سيكل عاوتاني من الاول. هاد لوفولاسيون راه كتكون سويت لواحد موديفيكاسيون هرمونال، يعني كيكون عندنا دي بيك ديال الاستروجين. ما غندخلش في الديتاي ديال لي هرمون حيت ماشي البرانسيب ولا البوت ديال الدرس ديال اليوم. حنا اليوم غادي نعرفوا غير دوك لي دو نوسيون، واهم حاجه خصنا نعرفوها من هاد الدرس. المهم ما غاديش نكثر عليكم، نتمنى تكونوا شديتوا معايا دي فلاش من هادشي اللي قلت. ان شاء الله نتلاقاو في الدرس الاخر اللي غادي نهضروا على الفيكونداسيون. وما تنساوش لايك وسبسكرايب وتهلاو.